عايزين نصور، عايز حد يدرينا على المصور. انا نفسي والله حد يدرينا على المصور، حد يدرينا بس على المصور. ده مين يا باشا، جروانه ده ولا مين يا باشا؟ ده جروانه. يلا يا باشا ورا كده بس على المرايه. احمد عز اللي جاي؟ انا احمد عز اللي جاي. بس 3 عشان بس احمد عز اهو. احمد عز هو هو احمد عز. يا احمد المغرب